Hallo, wie geht's? Heute sprechen wir über die Ersatzbildung in Deutsch. Assalamu alaikum, النهارده هنتكلم عن بناء الجملة في اللغة الألمانية. Hier haben wir drei Hauptteile. عندنا ثلاث أجزاء رئيسية في الجملة. Der erste Teil, الجزء الأول, بيكون الاسم أو الضمير. Das Nomen, das Pronomen. بعد كده, der zweite Teil, اللي هو das Verb, الverb, الفعل, وبعد كده عندنا بقية الجملة. مثال, ich studiere Deutsch. Ich studiere Deutsch. أنا أذاكر الألمانية. Wir fahren nach Kairo. Das schmeckt mir gut. أنا أذاكر الألمانية. نحن نسافر إلى القاهرة. Das schmeckt mir gut. ده تعبير عن الإعجاب بمذاق الطعام. يعني لو حد كل حاجة وأعجبه طعمها بيقول Das schmeckt mir gut. هنلاقي هنا عندنا pronom أو مثلا نوم, يعني مثلا عبد الله studiert Deutsch. وبعد كده عندنا الفعل, وبعد كده بقيت الجملة. Hier gibt es eine sehr wichtige Regel. هنا في قاعدة مهمة جدا لازم نعرفها, وهي Das Verb ist immer Nummer 2. الفعل دايما بيكون رقم 2 في الجملة. يعني مثلا لو قلنا Wir packen heute unser Gepäck wir fahren morgen nach Deutschland. احنا بنجهز شنطنا النهاردة. احنا هنسافر بكرة لألمانيا. هنلاحظ هنا انه الفعل هو رقم 2 في الجملة, الضمير رقم 1, وبقية الجملة موجودة عندنا زي ما هي. طيب لو انا عايز اقول النهاردة احنا بنجهز الشغل, لو جينا نقول heute wir packen unser Gepäck, الجملة دي das ist falsch, غلط. الصح ان احنا نقول heute packen wir unser Gepäck morgen fahren wir
nach Deutschland. هنلاقينا الفعل برضو نمرة 2. يبقى بنقدم الفعل على الضمير في سبيل انه الفعل يكون هو دايما رقم 2 في الجملة. ده كان Die Satzbildung, بناء الجملة في اللغة الألمانية. المرة الجاية هنتكلم عن المضارع اللي هو Presence. نشوفكم المرة الجاية إن شاء الله. Tschüss.